السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. اليوم الشيرات غادي نخدم معاكم tarte عيد ميلاد simple عادي تاع سبايدر مان. شوفوا هنا البنات، درت هاد ال gaufrette هنايا تاع سبايدر مان، خاطش هاد ال tarte درتها لولد حماية خو الزوج تاعي قفل 5 سنين. خدمت لها une tarte ودرت لها الطبقات ودرت هاد الفريزه وزوقتها. هذه هي التزيين بسيط. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وهنا لا عجبكم la vidéo البنات ما تنساونيش ب j'aime، ديروا لي غير j'aime j'aime j'aime، راكم عارفين les j'aime باش يطلعوا les vidéos ان شاء الله، باش كاع يشوفوهم، وربي يحفظكم ان شاء الله. وما تنساوش اللي دخلت وشافت القناة وعجبتها دير اشتراك وتبعوا معايا الفيديو الشيرات، ان شاء الله يعجبكم، فرجه ممتعة. هنا نفوتوا للوصفه مباشرة تاع la génoise. هنا شا عندي في la génoise؟ عندي هنا 4 بيض بحرارة الغرفه، عندي هنا كاس تاع سكر، ما مانيش معمراتها مليح خاطش الحلاوة في الحلاوة بزاف. راني هنا ناقص un doigt هكا. هنايا عندي الفرينة غادي ندير فيها كاس وزوج مغارف. déjà راني حاطه الوصفة المعتمدة انا عليها، نبدا نديرها درتها في البسكويت، راني حاطتها في القناه، حاطتها كاع في les tartes خدمتهم. نبغي نخدم هاد الوصفة تجيني ناجحة. وحده la levure، هذه هي la génoise. donc نبداو بسم الله. هنا درت البيض، ندير معاها قرصة تاع الملح ونضربهم شوية. نحلهم غير شوية هكا، ماشي بزاف، نطلعهمش بزاف باش ندير معاهم السكر كما قال لك ما نخلعش البيض. خليهم شوية هنا عاد باش ندير السكر غير شوية هكا ما ينحلكم. ندير داك السكر نطلع كاع هاد الخليط تاعي تيولي موس ونرجع معاكم. هاي الشيرات l'appareil تاعي راهي وجدت. شوفوا هنا البنات، كي تشوفوا الوصفة تاعكم البيض والسكر طلع غاية، شوفوا كي تبدا دير هاد الخطوط هادو عرفوا بلي ça y est، حبسوا نديروا ال batteur، راهي واجدة l'appareil تاعكم. صاي نطفي ال batteur دروك. هنشوفوا هناك راهي ما شاء الله. دوك انا نقلع ال batteur. هنا شنو ندير البنات؟ نقضب هذاك الكاس تاع 220، هذا الكاس نفرغه هنايا في غرفيه وحدها. شنو نزيده؟ نزيد معاهم هنا البنات زوج مغارف عفوا تاع فرينه، كما قلت لكم زوج مغارف ماشي معمرين بزاف عادي هكا. وهنا ندير معاهم انا la vanille شيرات، نبغي نديرها مع التالي باش تقعد هذيك النكهة تاعها. نبغي نغرب نصفيها مع الفرينة ونزيد معاه هنا ديك ال sachet تاع la levure sachet. وال four راه يحمى. انا البنات ال four ملي بديت نخلط في la génoise تاعي راني مخليته يحمى، نقصت له ومخليته يسخن باش بالخف طيب، ونقص له ونخليه طيب. هنا دوك شنو ندير؟ نجيب الصفايه تاعي، هنا نجيب الصفايه نخلط قبل هاد الفرينة مع la levure مع la vanille، ونبدا ندير في الفرينة على 3 دفعات. déjà راكم الشيرات كاع راكم تعرفوا تخدموا هاد la génoise، كاع راهم يخدموها البنات ما شاء الله. شوفوا هنا كي عليها نقول لكم غربلوها كلشي تغربل، même la vanille ثاني الا تتغربل. هنا كيما قلت لكم الشيرات ديروا الفرينة، بداو غير بشوية غير على جهة هنايا، ما تطيحوش l'appareil تاعكم باش ما تخسر لكمش. هكا غير على جهة، طلعوا لتحت ومن تحت للفوق، من تحت للفوق هكا حتى تدخل كاع ديك الفرينة تنسجم مع ديك الخليطه تاعكم اللي درتوه تاع البيض والسكر. هكا غير على جهة. صاير راني كملت كاع ديك الفرينة، كاع كملتها درتها على 3 دفعات كما قلت لكم. هنا كاع طلعت لي ديك الفرينة من تحت للفوق. شوفوا هنايا دوكا هنا شاني دايرة؟ راني دايرة ال plat تاع ال four تاعي، راني دايرة papier cuisson. هاد papier cuisson الشيرات ضروري ديروه باش ما تلصقلكمش la génoise تاعكم. ونفرغها هنا كاع. هنا راني ايطاليتها كاع في داك ال plat تاعي. هنا دوك نخبطها شوية البنات باش تمشي كاع. انا دوك نديرها طيب. ونزيد ن préparer. قلت لكم انا غادي ندير ثلاثة كيما هكا تاع les génoises، ثلاثة غادي ندير tarte شوية كبيرة تاع عيد ميلاد. دوك ندير ثلاثة، ندير هذه طيب، نقصو في ال four، ديروه متوسط باش ما تحرقكمش، خاطر هذه بالخف طيب. صاي الشيرات، شوفوا la génoise تاعي راني كملتها كيما قلت لكم، راني درت ثلاثة هنا. شوفوا كي جات ما شاء الله. تبعوا البنات هذه الوصفة شابه بزاف هنايا هنا، وخفيفة خفيفة، ديروا بها كلشي biscuit roulé. انا هذه الوصفة المعتمدة عليها هنايا. شوفوا هنايا دوك انا البنات هذا ضروري ما نخدمش بها هنا، ضروري تبات. انا درتهم نوجدهم هكا بكري باش غدوه ان شاء الله يا ربي نبدا نمونطو فيهم. انا البنات دوك نخليهم يبردوا، نغطيهم وندسهم، نخليهم بلاصة باردة، وغدوه ان شاء الله يا ربي نبدا نمونطي فيهم ونكملوا الفيديو ان شاء الله. صاي البنات دروك غادي نبدا ان شاء الله نبدا نمونطي هنا. صاي دروك les génoises تاعي راهم هنايا، هما لا كاع راهم باردين، راهم غاي شادين رواحهم. هادو اللي خدمتهم البارح دروك نبدا نمونطي فيهم باش ما يغملونيش. هنا دوك شنو ندير، غادي نبدا بسم الله. هنا عندي راني دايرة cerceau، راني دايرة هاد الكرتونه هذه اللي نديرو فيها les tartes. دروك نبدا نحط la génoise تاعي هنايا، نديرها هنايا هنا شوية ديال حرقت لي، بصح معليش دوك نقلعها بالخدمي. نقلع هاد القشرة هادي عادي البنات، ها شوفوا هنايا تقلعها، تنقلع facilement هنايا هكا. هنا شوية ال four خليتها حمالي، نحرك فيه شوية هنايا. شوفوا البنات هذيك la génoise اللي قلت لكم، هاد الوصفة شابه بزاف بزاف وتجي ناجحة ما شاء الله. دروك نبدا نشربها. هنا راني عندي ال sirop، عندي ال sirop هنايا راني خادمته. راني دايرة sirop، راني دايرة كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء، 15 دقيقة ونطفوا عليه ونبدا نشرب فيها كاع. انا شربوها مليح الشيرات، انا la génoise تبغي الشربات باش تجي خفيفة ما تاكلوهاش ناشفة. دوك نشربها كاع. انا بال pinceau ما ساعدتنيش، دوك نجيب مغرف كبيرة ونشربها. انا الشيرات الشربات تاعي عمرتها درتها في قرعه كيما هكا وثقبتها هنايا باش تجيني ساهله، خاطش نغبن شوية تجيكم العملية ساهله كيما هكا. عندكم هكا تتشرب لكم غاية الغاية هكا. انا نحوس على قرعه صغيرة ما كملهم لي كاع كريم ولدي، يديهم يعمرهم لهما، يديهم يقرا ويقيسهم، يشرب ويقيسهم. درت هكا وحده كبيرة خير هكا، نشربها مليح. شربوها البنات مليح باش تشرب كاع هذاك الشربات. هنا عندي la chantilly هنايا، راني طلعتها هنايا، راني حاطتها في القناة، راكم déjà تعرفوا ديروا هاد la chantilly. هنايا ندير في الوسط هكا، نمشوها كاع. هنا صاي طاليت كاع داك الكريمة. دوك شاني نديرها، عندي شوية جوز كيما هكا ولا كركاع، راني نديرها غير هكا من غير حبات، نديرها في الوسط، نديرها فوق الداخل هكا غير شوية هكا باش. هنا نديرو تاني نديرو الزاوجه تاني. هكا ونقلعها كاع. شوفوا هنا هاد ال papier كيعاونكم، انا قلت لكم الشيرات هذا اللي ضروري باش تخدموا به les tartes génoises هكا باش يجيكم ثاني. نزيدو نعاودو نشربوها ثاني هذه هكا، شربوها مليح. نعاود ثاني نديرها الكريمة شونتيي. يطاليوها كاع هنايا ب spatule ولا بمغرف ولا، المهم تمشيوها كاع هكا هنايا. بصح هاد الادات هادو راهم يساعدوا بزاف في هاد الخدمة، ما يغبنوكمش زعما. مليح هادو في الدار، ملاح بزاف هاد الصوالح في الدار، يعاونوكم بزاف. نتمنى كاع الشيرات هكا يشرو ساعة ساعة يقيسوا هكا شي حاجة، خطره هادي، خطره كوبات، خطره. باش تخدموا بهم. هذا مكان. هنا نزيد الكريمة. هكا نزيد ثاني الطبقة الثالثة هنايا. صاي شوفوا هنا هكا هنا تزيروا غاية هكا باش تجيكم نيشان. شوفوا هنا جاتني نيشان متساوية. زيروا الضغطوا مليح هنايا، زيروا غاية هكا. دوك نزيد نشرب هذه ثاني. هذه تجي عالية، تجي ما شاء الله، ما تجيش رقيقه هكا يابسة ولا. نزيد الشربات ونزيد نمشي هذه ثاني كاع هاد la chantilly، نمشي الطبقة الاخيرة هذه، وزيروا هكا باش تلصق مع خوتها. شان ديال الشيرات انا دروك نديرها في congélateur تبرد تقدر بروحها غاية باش نقدر نخدم بها هكا. دوك انا الشيرات غادي دوك نديرها في congélateur تقدر بروحها باش من بعد نقدر نكملها التزيين تاعها. صاي الشيرات هنا راني نزين فيها. هنا كي كنت نلصق في الاخر المقطع تاع الاخر كنت نصور فيه، انا نصور ما صورتش، لصقت هاد ال gaufrette هنايا هادي تاع سبايدر مان، خاطش مول la tarte يبغي سبايدر مان، قالت لي ماما ديرها سبايدر مان. هنا درت هاد ب la crème fraîche وال chocolat، وراني ندير في les rosaces هذيك la chantilly درت لها colorant bleu، وراني ندير هنا في des rosaces هكا غير هكا هكا. هنا الشيرات راني كملت هذوك des rosaces كاع كملتهم، درتهم هنا على les tours. دروك عندي هاد الحلوة هاد الرقيقة هكا la couleur bleue شابه تجي غاية assortie. هاد الرقيقة كاع هكا دوروها كاع هكا على نزينوها بهاد الحبيبات تاني الشوكولا هكا. تزيين لي حبيتو زينوه.